واسمع صفقة كبيرة لكم، صفقة قوية. شكرا للحضور. لا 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 لا، يلا صاعدين صاعدين، روح يلا حبوا يلا. منور العملاق. يلا اخويا السحار، يلا عيوني، يلا يلا محمد. قبل لا يروحون بدون زحمة عليكم الحضور، خلي اريدهم كلهم يجون ناخذ صوره جماعية حلوة. صوره جماعية مع الوداعيه. شيخنا بلا زحمة عليك، تعالوا هنا استاذ. يلا عيوني يلا. ست زينة، اعطيني اعطيني احلى رماش للايتام العراق، وان شاء الله ماكو ايتام ما دام العراقيين كلهم عندهم طيب. واليوم جوي وقالوا ما كان لله ينمو، وكلهم يحبون الله، وانتم ان شاء الله احباب الله. واحلى رماش الابطال العراق، صفقة صفقة الابطال العراق. الف مبروك نجاحكم، الف مبروك، وان شاء الله تدخلون الكليات واهل الخير والحكومة العراقية تزوجكم ان شاء الله. وما كان لله ينمو. احلى double رماش و double بايسن و double حلاوي. روح بطل كابتن المثنى، عافية مثنى، مثنى الجوراني وعلي العامري، واحلى رماش. وين السحار؟ ها السحار. شكرا حبيبي. وين المنظمة الانسانية؟ حي الله المنظمة الانسانية، نجيهم على راسنا. وعلى رماش.